لا للاستبداد، نعم للكرامة والحرية ديال الشعب المغربي. هذا المناضل اللي سميتو سمير برادلي ماشي هو المناضل الوحيد من الاحياء ديال درب السلطان. كنوجهوا رسالة ماشي لبنكيران، رسالة اللي كيحكم في بنكيران، اللي كيحكم في بنكيران. اللي كيحكم في بنكيران هو المخزن من رأسه إلى الغرفة المخزنية المستبدة في هذه البلاد. كنوجهوا رسالة لن نسمعها بأنه يرجع العهد ديال عفقير المغرب، العهد ديال عفقير انتهى. والشعب المغربي نهار نزل في 20 فبراير ماشي أول مرة نزل. الشعب المغربي نزل في 23 مارس 65، ونزل في 81، ونزل في 84، ونزل في 92، وكان لحظة في البرنوصي ومستعد أنه ينزل وعاود ينزل. وما نساوش باش نذكروا أن حركة 20 فبراير ما تعرضت للقمع فقط في الدار البيضاء، تعرضت للقمع في بني بوعياش، تعرضت للقمع في تازة، تعرضت للقمع في العريش، في لمكادة، في تازة، طلب المعتقلين ديال فاس، طلب المعتقلين ديال قنيطرة، العمال والسكان ديال عميطر كلهم تعرضوا لهذا القمع هذا. لهذا وعدا منا كحركة 20 فبراير، وعدا منا شرفاء المغرب، لن ننزل ايدينا على الحرية في هذه البلاد، ولا نسمحها بان شي واحد يعاود يبعث عفقير من التراب ديالو. الحرية لكل المعتقلين السياسيين، المهدو المجد والخلود لشهداء الشعب المغربي.